عصير. احمد بيعمل عصير. تعمل ايه يا احمد؟ بعمل عصير. عصير ايه؟ جوافة. وتحط الجوافه دي كلها؟ ده كيلو الجوافه ب 10 جنيه. طب وايه؟ طب ما حلو. هتعمل ايه؟ هديك اللي تعمله عصير. ادي اهو، وريني جابه. كبير. هي اللي كبيرة، هي اللي اعمل واعمل حساب انا واخواتك وامك. عامل ايه؟ طب هتعمل ايه؟ هتعمل ايه؟ احط لبن. لا بالكيس كده اهو. امال بايه طيب؟ كيلو اللبن ب 10 جنيه. اللبن بيتحط كده اهو. يا نهار اسود، انت هتحط لي معلقة؟ كمل ميه. مية ايه؟ استنى انت بتعمل ايه؟ كمل ميه. انت بتهزر ولا بتتكلم جد؟ كمل ميه. سلام عليكم. انت بتهزر؟ كمل ميه. مية ايه؟ استنى هتعمل ايه؟ هحط مية. الميه المتر عنك غلاها بقى ب 2 جنيه ونص المتر الميه. طب يعني الميه ايه؟ بتتحط كده اهو. لا اله الا الله عليك يا احمد يا ابني. اتعامل معاك ازاي مش عارف. انا مش عارف اتعامل. ما انتوا بتاكلوا في قد محلول. ما انتش عارف في الدنيا فيها ايه. طب ايه حلو ده؟ قوي. واعمل حسابي انا وامك واخواتك. مش هتكفي. ولو فات حاجه مش هتكفي. ندي الجيران عشان رسول واطلع على الجيران. والله. يلا. يا معلم يا سكر زمان. سكر. ايه المشكلة؟ ابو 12 سكر. وتحط بالكيس. امال احط ملح. ملح. نحط بالكيس. طب احط بايه طيب؟ احط ازاي؟ انا هقول لك. طب فهمني. انا فاهم. انت بتعمل ايه؟ جبت لك سكر. سكر ازاي؟ سكر كده اهو. انت بتعمل ايه؟ انت يا نهار اسود، انت بتحط في ظهر المعلقة؟ ده ايه ده؟ 3. كده كتير. اعمل حساب انا وامك واخواتك. لو فات حاجه للجيران. النبي عليه الصلاه والسلام وصى على سبب. السكر ده ب 12 جنيه. الميه المتر ب 2 ونص. الجوافه الكيلو ب 10 جنيه. مش عارف تعمل شوية عصير. طب اعمل يا حبيبي. اعمل اعمل وهي. اعمل واخواتك والدنيا وهيص نفسك. كهرباء هي خبطه واحده. بس اهو. بس حلو العصير اهو كده. صب يابا واشرب والف هنا وشفا. يلا الف هنا وشفا. حلو اهو كده. السلام عليكم.